مباشرة إلى العاصمة الفرنسية باريس من خلال سكايب مع النائبة في مجلس النواب الفرنسي السيدة أماليا لاكرافي. سيدة لاكرافي، مساء الخير. بونسوار. الخير. طبعا حضرتك نائبة في مجلس النواب الفرنسي عن فرنسيي الخارج ومن بيناتهم فرنسيي لبنان، وحضرتك كنت برفقة الرئيس إيمانويل ماكرون عندما زار لبنان الأسبوع الماضي. اليوم المبادرة الفرنسية تجاه لبنان، موضوع تشكيل الحكومة، ما هي النظرة الفرنسية اليوم للتأخر الذي حصل؟ يعني رح يمرق فترة الأسبوعين وبعد ما تشكلت الحكومة. Alors, la France فرنسا laisse le temps au تترك Premier ministre الوقت لرئيس الوزراء Moustapha أديب d'organiser son gouvernement. لتنظيم الحكومة. On ne veut pas trop rapidement لا نريد أن نسرع avant un échec. الوتيرة Emmanuel ونحصل Macron على فشل، وأن الرئيس ماكرون qui ira jusqu'au bout, mais il a bien قال dit بأنه avant de nous prononcer. سيذهب إلى الآخر ولكنه سيتريث قبل اتخاذ قرار. طيب، في حال الفشل اتخاذ القرار، يعني تمت الحديث عن عقوبات فرنسية أو عن عدم استعداد للمساعدة، يعني في حال الفشل ماذا سيكون الموقف الفرنسي المفترض؟ Bien sûr. Alors, encore une fois, j'ai pas envie de parler d'échec tant qu'on n'a pas laissé Moustapha Adib travailler. إذا لم نترك الوقت الكافي لمصطفى أديب لكي يعمل. Des noms circulent. هناك أسماء متداولة. On a vu un président Berry أين الرئيس بري حذق qui a fini par dire que plus pour avoir le ministère des Finances. وقال أنه ليس متمسك بوزارة المالية. Et donc le président de la République ورئيس الجمهورية أديب يدعم حكومة أديب، الرئيس أديب، et a envie de faire confiance. وهو يرغب في أن يعطي الثقة. Car quand nous étions là ensemble, لأنه عندما كنا في لبنان سويا، les forces politiques présentes au Parlement se sont engagées à ne pas entraver. التزمت القوى السياسية الممثلة في البرلمان بعدم إعاقة عمل تشكيل الحكومة. Maintenant, effectivement, il a bien parlé de mécanismes de sanctions. في الواقع الرئيس ماكرون تكلم عن آلية عقوبات، mais complètement décorrélée des promesses politiques. ولكنها منفصلة تماما عن الوعود السياسية. Il a bien mis en avant que les mécanismes seraient coordination européenne et pas française. تكلم عن أن الآلية ستكون عبارة عن تنسيق أوروبي وليس فرنسي فقط. mais complètement, encore une fois, décorrélée des promesses. ولكنها منفصلة تماما la formation d'un gouvernement. عن الوعود المرتبطة بتشكيل الحكومة. Et du coup, ces mécanismes de sanctions وآلية العقوبات activés سيتم تفعيلها que si des responsabilités graves telles que la corruption, إذا activités non légales sont identifiées par الفساد تم إثباته ومخالفات خطيرة أخرى. سيدة لاكرافي، إلى أي مدى هناك تنسيق بين المبادرة الفرنسية وبين الأمريكيين، وخاصة أنه نرى هناك تناقض في بعض الأمور ولا سيما النظرة إلى حزب الله؟ Oui, absolument. نعم، نعلم ذلك. هناك تناقض. Le président Trump et le président Macron الرئيس ترامب والرئيس ماكرون يتشاوران. Des divergences existent. هناك تمايز وتباين. Pour le côté français, on n'est plus dans le pragmatisme. نحن كفرنسيون براغماتيون فيما يتعلق بهذه المسألة. De se dire que le Hezbollah est aussi un politique
بأن حزب الله حزب سياسي et sépare en deux l'activité militaire, en tout cas les actions militaires, ونفصل بين du parti politique. الشق العسكري من الشق السياسي. Et du coup, on est dans ce cas-là pragmatique, parce qu'ils ont été élus par des Libanais et ça a été rappelé par le président. وبالتالي نحن براغماتيون لأن حزب الله تم انتخابه من طرف اللبنانيين وهذا ما ذكر به الرئيس ماكرون. Alors après, ce que je pense, je peux me tromper, mais je pense ربما أنا qu'on مخطئة. est très occupé par les élections de novembre aux États-Unis. ربما أنا أخطئ ولكن الرئيس الأمريكي منشغل جدا بالانتخابات في شهر نوفمبر كانون تشرين الثاني المقبل. Et dans tous les cas, que ce soit les Européens, les Iraniens, les Américains, chef de file. وفي جميع الحالات كان المسألة متعلقة بالأمريكيين أو بالإيرانيين لا يزال الرئيس ماكرون هو رأس الحرب في الطليعة. De l'histoire de nos deux pays. وبسبب العلاقات التاريخية التي تربط بلدينا. هناك من يصف هذه المبادرة الفرنسية بأنها نوع من وصاية أو انتداب جديد. ما هو رأيك في الختام سيدة لاكرافي؟ Alors, chacun pense qu'il veut. كل شخص حر في تفكيره. Moi, ce que je pense, c'est que أنا أعتقد le président répond الرئيس يستجيب إلى طلب مساعدة. Le président n'est pas venu nommer un premier ministre لم يأتي بغية تعيين رئيس وزارة وحكومة وتشكيل حكومة. Là, on serait dans l'ingérence. هنا نكون في حالة تدخل. En l'occurrence, non. Le président est un chef de file. الفرنسي كان في الطليعة. Pour les financements internationaux. فيما يتعلق بالتمويل الدولي. Il a été chef de file. كان في الطليعة أيضا. 2018 pour la conférence de financement. في 2018 فيما يتعلق بمؤتمر سادر. نعم بس يعني عم بينقال سيدة لاكرافي مدام لاكرافي عم بينقال انه الحكومة جاءت اسماؤها من الإليزيه، يعني شكلت من قبل الفرنسيين، يعني لهذه الدرجة عم ينحكى. هذه شائعات نعم، وليس بوسعنا أن نوقف الشائعات وأن نوقف هذه الأقاويل. ليس هناك قائمة وأنا أؤكد لكم أتت من الإليزيه. الرئيس أديب حر وهو يتلقى اقتراحات من اللبنانيين ولا يعطي الإليزيه أسماء في أي حالة من الأحوال. نعم، ونحن لا نتدخل. شكرا لك سيدة أماليا لاكرافي، النائبة في مجلس النواب الفرنسي، على هذه الإطلالة مباشرة من العاصمة الفرنسية باريس. شكرا لك. Pour votre intervention à partir de Paris. Merci Madame Lakraffi.